يا مساء السعادة والهنا على أحلى وأغلى عيلة في الدنيا، عيلة رانيا ميكس. ازيكم حبايب رانيا؟ يا رب تكونوا كلكم بخير وكل سنة وانتم طيبين، وعيد أضحى مبارك علينا جميعا يا رب وعلى الأمة الإسلامية، اللهم آمين يا رب العالمين. النهارده إن شاء الله زي ما انتم شايفين كده هنعمل مع بعض الرقاق. أنا عايزة أقول لكم دي حقيقة ربنا إن أنا أول مرة أعمله في البيت، بس كانت النتيجة رائعة رائعة بجد. العجينة كانت تحفة، يعني على ان انا اول مرة اعمل حاجة زي كده في البيت وتبقى النتيجة بالشكل ده، يبقى بصوا الجمال عدى الكلام. شايفين الجمال؟ اسمعوا كده معايا، مفيش احلى ولا اجمل من كده بجد، فوق الوصف. وايه كمان بقى؟ تعالوا شوفوا المفاجأة. خدت من العجينة جزء وعملت فطيرتين سخنين يجننوا فوق يعني بصوا سكر، بجد سكر، جمال جمال جمال. اهم شايفين عاملين ازاي من نفس العجينه. اللي بيقول عجينه الرقاق ما تنفعش للفطير، لا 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 ابدا، والله العظيم عملتها وكانت النتيجه محدش كان مصدق النتيجه هنا في البيت. وعايزه اقول لكم جوزي طلب تاني مني اعمل الفطير ده وبنفس الطريقه، بنفس الطريقه دي. فان شاء الله هنعمل مع بعض النهارده الفيديو بتاعنا، يا رب يعجبكم. بس ولو انت وصلتي معايا لحد دلوقتي هنا، اوعي تنسي اللايك بتاع رانيا الجميل بتاعك يا حبيبه قلبي. ويلا علشان نشوف. شايفين بذمتك؟ بص الفطير طالع عامل ازاي، مورق جدا جدا جدا. ان كان الفطير ولا الرقاق الاتنين كانوا احلى تجربه انا عملتها. طبعا الشقه كانت كلها مليانه رقاق بصراحه، يعني انا كنت عامله حوالي 3 كيلو ونص دقيق، او 4 كيلو تقريبا، بس ممكن نقول 3 كيلو عشان انا شلت منهم كيلو اللي هو الفطيرتين اللي انا عملتهم الكبار. بس كانت النتيجة تستاهل بأمانة، تستاهل أي حاجة، أي تعب. لو أنا تعبت شوية فيه، بس لأن أنا طبعا تعبت شوية ليه؟ لأني أنا اللي كنت شغالة بإيدي لوحدي وما فيش حد كان بيساعدني. يلا بقى مع بعض كده. معايا هنا أول لتر من المية، هي مية دافية يعني زي دمعة العين كده. حطيت عليها معلقة كبيرة من الملح، وبنزل على 4 كيلو من الدقيق. بنزل بالراحة. طبعا انت مش هتحتاجي اللتر واحد، انا احتجت حوالي لترين ونص. المهم انا عايزه النتيجه النتيجه تكون زي ما انت شايفه كده. العجينه بتاعتي لازم تبقى متماسكه كده، تبقى تقيله جامده، ما تبقاش طريه او بتلزق. اوعي لانها لو كانت طريه وبتلزق معاكي هتاخد منك في الفرد دي كميه دقيق كتيره جدا، وهتضايقك قوي في الحر ده، وهتسيح منك كمان. فانتي خليها بالسمك اللي انتي شايفاه ده، تبقى سميكه كده معاكي كده وجامده تستحمل معاكي. فانا بعتذر بس يا جماعه، علشان والله ايدي انا ما كنت فعلا معرفش ازاي يعني ده حصل، بس انا اضطريت انا قطعت من الفيديو على قد ما اقدر علشان ايديا كانت باينه خالص. انا باخد دلوقتي العجينه وبقسمها. عامه الكيلو بتقطعيه من 25 كوره ل 30 كوره، انت حسب الصينيه اللي عندك. فانا عشان الصينيه اللي عندي كانت كبيره، انا كنت بقطع حوالي 30، وساعات برضو كنت بقطع 25. فكان عندي ده وعندي ده، عندي الصغير وعندي الكبير ماشي. لكن في جزء انا بشيله على جنب بعمل منه الفطيرتين اللي قلت لكم عليهم. هنقطع دلوقتي للرقاق زي ما انت شايفه كده. شايفه انا بقطعها بالسكينه، شايفاها هي ماسكه ازاي العجينه متماسكه معايا. انا عايزه التماسك ده بتاعها ده، عايزه التماسك بتاع العجينه زي ما انت شايفاه كده، تبقى زي بص، ما تبقاش سايحه، ما تبقاش طريه، ما تمسكش في الايد. تمام. خلصنا كل الكميه اللي معايا، وسبت جزء زي ما انت شايفه اهو، هاخده واقطعه نصين، وكل نص هعمله فطيره مشلتت. هنعمل الفطيرتين مشلتتين يعني. ما علينا. واسفه برضو على صوتي، لاني واضح قوي ان صوتي تعبان جدا، والبرد كان مسوي الهواين معايا والحمد لله. يلا بقى نيجي بقى نشوف طريقه الفطير بتاعنا. هتعملي ايه يا رانيا؟ والله بصوا هي جت معايا كده. بصوا بقى ايه اللي حصل. انا طبعا فردت العجينه وكنت عماله اتعامل معاها كاني بتعامل مع الرقاق بالظبط. انا بحاول افرد على قد ما اقدر بالنشابه، على قد ما اقدر، لاني طبعا العجينه هنا معايا مش طريه، مش مساعداني ان انا افرد اكتر واكتر.
لان ده الفطير لازم برضو يبقى رقيق زيه زي الايه، زي الرقاق، يبقى رقيق جدا. بس انا حاولت على قد ما اقدر، وبعد ما فردت خالص بدات اشد بايدي، بدات ادهن سمنه، وبعد ما دهنت سمنه بقيت اشد بايدي. بس انا للاسف قطعه اجزاء كتير عشان دراعي كان باين فيها قوي. اول ما هتشوفوا في الفطيره التانية دلوقتي، هوريكم دلوقتي انا عملت ايه. بعد ما لميت اول فطيره بدهن صينيه بزيت او سمنه، بزيت افضل، وبحطها على جنب وبغطيها عشان ما تنشفش. وبنيجي دلوقتي للفطيره التانية بتاعتنا، هحاول طبعا اوريكم اكتر فيها. هنفرد، بترشي دقيق، خلي بالك ما بتحتاجش دقيق كتير ولا حاجه، بيتهيألك والله. هتشوفي دلوقتي معايا النتيجه كانت عامله ازاي. بتفردي كويس جدا. بص بقى هنا لما الفطيره ارتاحت، عبال ما عملت الاولانيه دي كانت ارتاحت، فبقت اسهل واسهل معايا، بقت سريعه جدا بالنسبه لي. المهم انت تريحي العجين معاكي. لو انت هتعملي الفطير او الرقاق لازم تديله براحه اكتر. يعني بصي ممكن نقوم من نص ساعه لساعه علشان ما تتعبيش في الفرد وانت بتفردي. باجي هنا دلوقتي رشه خفيفه جدا على النشابه بس، وايه، وبفضل برضو اروح واجي بالنشابه وافرد لحد ما العجينه تفرد معايا تماما وتملى الترابيزه اللي انا واقفه بفرد عليها. بعد كده بدهن سمنه، وبعد كده بطبقها عادي خالص زي ما احنا متعودين. ايه رايك؟ وصدقيني كانت النتيجه يعني بصي ملهاش حل. تعالوا بقى ندخل بقى دلوقتي على الرقاق بسرعه كده، لان الكميه معايا كانت كبيره وانا لوحدي اللي كنت شغاله، والله يكون في عون رانيا. يلا بسرعه بقى. انا والله عايزه اقول لك انا كنت بعمل ساعات بالثلاثه كمان، وبقولها لك اهو. انا اول مره اعمل الرقاق في حياتي كلها، يعني دي كانت لسه اول تجربه ليا، والتجربه كانت فوق الروعه، حقيقي فوق الروعه. فانا اساسا عشان بحب المعجنات انا دخلت فيها بقلب جامد، وانا بقول يا رب وتوكلت على الله. وانا عايزاكي تعملي زيي بالظبط. اوعي تخافي من العجين، او تخافي انك انتي تعملي عجينه لوحدك، او تعملي رقاق، او تعملي فطير. صدقيني لازم تغلطي علشان تعملي الصح، لازم تبوظي علشان تعملي الاحسن. فانتي اوعي تخافي خالص، انتي بس استعيني بالله وقولي يا رب ادخلي بقلبك جامد. وبنفرد اهو زي ما انت شايفه. انا باخد كل اتنين مع بعض وبعملهم، واوقات زي ما قلت لك كنت باخد 3. اول ما احس ان العجينه هتمسك في بعضها برجع اشيل الراق ورش دقيق. المهم ان انت تشبعيها بالدقيق كويس جدا علشان ما تمسكش منك، لانها برضو كانت بتمسك مني اوقات. كنت اوقات بسرح وانا بفرد وبلاقيها فردي مسكت مني، وكانت بتبقى رخمه معايا شويه. فانت ايه، انا طبعا في حاجه كمان عايزاكي ما تعمليش زي اللي انا عملتها. ايه هي؟ ما ترقيش بالزياده قوي. يعني انا المفروض ان انا في الوقت ده يا دوب إيه ادعي، يعني ادوس دوسه واحده وخلاص واسوي على كده. لا، انا كنت مصممه ان انا افرد اكتر واكتر. كنت مخليه الرقاق بتاعي زي، بصي، زي ورقه، يعني ايه ده. بصوا شايفين كنت عامله ايه؟ باخد واحط على طبق بلاستيك كافياه على القاع بتاعه من تحت، وبعد ما اعمل مثلا حوالي 10 ولا 15 اروح واسوي على البوتاجاز. هوريكي ازاي دلوقتي معايا. شايفه؟ كنت برضو شفتوا المفروض ان انا كنت يعني ارحم الرقاقه. انا ما كنتش راضيه ارحمها بصراحه. شايفين التسويه عامله ازاي؟ كان عندي صاجه عادي خالص بعمل فيه، بدخله الفرن، رحت كافيه على العين البوتاجاز من فوق، وبقيت اسوي. عندك صينيه، اعملي بدال الصاجه صينيه براحتك خالص. وهو هنسوي تاني مع بعض زي ما انت شايفه. اهم حاجه وانت اول ما تحطي الرقاقه بتاعتك لازم تدوسي على الاطراف، علشان لو ما دوستيش الاطراف هتتني، فلازم تدوسي عليها لحد بس ما تاخد التشميعه وتروحي قلبه. بعد كده يبقى خلاص اطمنتي. المهم تدوسي على الاطراف في الاول علشان الاطراف ما تتنيش معاكي، وتقلبي زي ما انت شايفه التسويه رهيبه. عايزه تديله لون زي ما انا بديله كده براحتك، مش عايزه عادي طلعيه ابيض كله
وهو كده كده صدقيني مع الوقت عايزه اقول لك التسويه ما بتاخدش اي وقت، المهم تخلصي فرد وتقفي تسوي. انا والله كنت بعمل بالعشرة وبال15 على الطبق، واروح مره واحده اقف واسويهم وارجع تاني اكمل، يكون حتى العجين ارتاح معايا ويساعدني اكتر على الفرد بسرعه. فانتي اعملي بنفس الطريقه، والله العظيم 3 متعه رهيبه. انا بصي متعه العجين دي متعه حلوه قوي قوي، الشغل فيه جميل جدا. انتي هتحبيه حتى لو انتي مش غاويه، هتلاقي نفسك حبيتيه قوي قوي قوي. الشغل في العجين بيبقى جميل بجد بجد. واحلى حاجه ما تبقي عامله صينيه الرقاق من اول العجينه لحد الصينيه كوني انتي اللي عاملاها بايديكي، بتبقى ليها برضو متعه خاصه جامده، خاصه قوي قوي. بتحسي بفخر كده بصراحه، بتبقي مبسوطه، وكفايه ان ولادك بيبقوا حواليكي وفرحانين. انا بعمل كل الكميه زي ما انت شايفه. انا عايزه اقول لك انا كل ما اطلع من على كل ما اسوي جزء، طبعا هنا لازم انفض الدقيق كويس جدا علشان الرقاق ما يتحرقش مني. كل ما اطلع جزء كنت عايزه اقول لك الانتريه كان مليان رقاق، السراير كانت مليانه، اوضه الاطفال كله ما فيش حته عندي ما كانش فيها رقاق، علشان لازم تسيبيه وتفرشيه كويس جدا علشان ينشف ويعضم، وتكون طبعا مشغله المروحه اهم حاجه. لان طبعا اول يا سلام يا حبذا لو انت عندك مثلا فرن وقاعده فوق في الطل مثلا في السطوح وكده، هيبقى ارحم بكتير بصراحه من الحر اللي هيبقى في الشقق. بس بصراحه ربنا هي الحكايه كلها بس في الفرد. افردي بسرعه، والتسويه ولا اروع من كده، ما بتاخدش اي وقت معاكي خالص التسويه. وبجد بجد الف الف هنا. شايفين الفطير طالع عامل ازاي؟ حد يصدق ان دي عجينه الرقاق اللي جامده قوي قوي في ايدينا دي؟ مفيش احلى من كده. انا عايزه اقول لكم ما عملتش فطير بالجمال ده. اوعي تنسيني باللايك، وكل سنه وانت طيبه.